سلامي على الحلوين. طبعا بعد العيد خلاص كده خلصنا اللحمة كلها اللي في التلاجة. نيجي بقى ايه ندخل على أكلة سمك حلوة كده تعوض الفسفور. تعالوا نبدأ الفيديو ده كل حاجة فيه أو كل خطوة فيه هتستفادي منه. تابعيني واتفرجي على الفيديو لغاية الآخر عشان تشوفي كل تريكات وحركات السمك. هنبدأ بالتتبيلة. أول حاجة لو عندك توم فريش انت هتمسكي التتبيلة دي كلها تضربيها على الخلاط هتطلع معاكي تحفة. لو عندك تتبيلة متفرزة في الفريزر طلعي منها القطعة على قد ما انت ايه عندك كمية السمك. اول حاجة انا عندي التوم ده انا مفرزاه وهتلاقي الفيديو موجود على القناة. احلى تتبيلة احلى تخزين للتوم. هنبتدي دلوقتي. حطينا معلقة بابريكا، معلقة شطة، معلقتين كبار ملح، معلقة كزبرة، معلقة كمون، معلقة كبيرة هريسة حمراء أو هريسة شطة، عصرة 3 ليمونات، 3 معالق خل، ونص كوباية مية. دي التتبيلة هتفضل دايما معاكي في كل أنواع السمك زي ما احنا شايفين كده. هنبتدي بقى ايه نتبل السمك مغسول زي الفل. طب مغسول ازاي يا هنا؟ بتغسليه تحت ميه جاريه، هتحطي بفرشه في 3 فرش كده بيتباعوا تحفه، يعني حاجات نينجا قوي، اللي هي 3 فرش ب 10 جنيه او 15 جنيه حاليا. وتبداي ايه تغسلي بيها تخلي لك السمكه فله. تفتحي السمك التفتيحه اللي انا مفتحاها دي عشان توصل التتبيله لكل حته في السمك والسمكه تطلع معاكي كريسبي ومستويه. اهم حاجه في التتبيله اني انا امسك راس السمكه واتبلها كويس واتبل السمكه من جميع الجوانب زي ما انتم شايفين. نيجي بقى عشان نعلي التست او نعلي الطعم. الدقيق عندنا هنتبله بنفس تتبيله السمكه بالظبط، اللي هو معلقه كزبره، معلقه كمون، مع معلقه بابريكا، معلقه ملح، شطه. وفي كده تتبيله بتتباع عند العطار اسمها تتبيله السمك، تتبيله روعه حلوه جدا. هحط منها بردك معلقه واقلب الكلام ده كله مع بعض هتطلع معاكي سمكه متتبله محترمه. وهنحط ايه اي اكياس كريسبي اللي في السوق، مش هقولك نوع معين، اي كيس هتحطي منه نصه عليه عشان تطلع فيها ايه الخرفشه بتاعت الكريسبي دي. وهنبتدي نتبل السمكه لازم تتبل بالدقيق كويس جدا يا جماعه، مش اللي هو ابدرها بس، لا ده انا هدخل الدقيق في كل حته فيها زي ما احنا شايفين. ويا دوب ما نفضهاش يا جماعه، يا دوبك امسكها من ديلها كده وانفضها. هتديني هتديني القرمشه او هتديني تبقى شكلها شكل الكريسبي، شكل الفراخ الكريسبي زي ما بنعمل ستريبس كده. زيت غزير على النار ويكون ساخن، مش ساخن جدا لدرجه ان هي محروقه، لا لا، زيت ساخن يوصل للسخانه دي. ونبتدي نحط السمكه بتاعتنا تنزل مفتوحه يا جماعه، نمسكها من الجنب من الجوانب وننزلها مفتوحه ونسيبها تاخد لون. يا دوبك اول ما تاخد لون، مش تاخد لون كامل، يا دوبك اول ما تاخد لون وهقلب. بصوا يا جماعه انا عايزاها اللون ده وتاخد لون من الجنب التاني وارجع اقلبها تاني. شايفين بقى يا جماعه السمكه طالعه كريسبي وطريه من جوه ومن جوه، ولا تومه محروقه ولا تومه نيه ولا الكلام اللي انا بشوفه ده، لا خالص. اتبع الخطوات دي هتاخدي احلى حته سمك، هتبقي استاذه في السمك. هنبتدي نكمل السمك بتاعنا عادي زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة ونفس الخطوات. أهم حاجة بقى إن احنا ما نطلع السمك ده ما نطلعهوش ولا على ورق زبدة ولا على مناديل، لا لازم يطلع على مصفى. أي حاجة يا جماعة بتتقلب تطلع على مصفى. أولا بتصفي الزيت خالص، ثانيا ما بتحنش يعني إيه هنا؟ يعني ما بيطرقش. شوية رز بقى حلوين زي ما انت عايزة، رز بسمتي، رز بالخلطة، رز آم،
الرز الصيادية بتاعنا العادي، زي ما تحبي. نبتدي ايه نقدم السمك بتاعنا، واستنوا بقية الفيديو عظمة.